السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية جديدة لتكوين مفرش سرير مميز وجميل. أتمنى أن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك شير وسبسكرايب. وحدتنا النهاردة بنستخدم فيها مجموعة من الألوان. عندنا هنا 1 2 3 4 5 ألوان، وتقدري تستخدمي لون واحد بس، يعني أفضل إن هي تكون بمجموعة ألوان، هتكون جميلة جدا ومميزة. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. فالبداية بسم الله الرحمن الرحيم ابتدي أشتغل باللون الأصفر. ابتدي اكون دائره سحريه، بسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع ابتدي الف الخيط بالشكل دوت وارجع تاني للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وبرجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية، تكون عندي حلقتين، بدخل بالابره تحت الحلقه الاولى وبسحب الحلقه التانية من تحتها. هلف ايدي واحده واحده واخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه يقفل الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. ازاي بقفلها؟ عندي حلقه على الابره بلف خيط واخرج منها، كده بكون عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معانا بدورين. الدور الاول هي خلاص قفلت لي الدائره السحريه، والدور الثاني هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، وغرزتنا الاولى هي غرزه العمود بلفه، وبعد العمود الاول بشتغل كمان سلسله. طيب ارتفاعنا للعمود بلفه بيكون 3 سلسله، وهشتغل بعد منه مسافه سلسله يعني 4. هعتبر بقى من الأربعة اللي احنا محتاجينهم دول ان انا ارتفعت السلسله، فهكمل عليها 3 2 3. التلاتة دول، الأربع سلاسل دول هم عبارة عن أول 3 سلاسل بينهم عمود بلفة، وسلسلة مسافة بين العمود ده والعمود اللي هروح أشتغله. بدخل داخل الفراغ الدائرة السحرية، بشتغل كمان 11 غرزة عمود، وبعد كل عمود بشتغل سلسلة مسافة. في النهاية بيكون عندي 12 عمود و12 سلسلة بعد كل واحد منهم. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. سلسلة، عمود رقم 3، سلسلة 4، وبكمل لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما أكون 12 عمود بلف. في نهاية السطر أنا كده اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. في العمود رقم 12 هبتدي أشتغله وكمان أغير اللون الجديد. كده خدت سلسلة، بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، هدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج، عندنا 3 حلقات. باللون الأصفر بلف الخيط وأخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هسيب بقى اللون الأصفر وابتدي أجيب اللون الجديد، بسيب منه مسافة والف الخيط حلقة على الهواء، وبردك بقفلها عقدة بداية. اسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، نظبط ارتفاع الغرزة. انا عايزة بس الخيط اللي بشتغل بيه اهو بالشكل ده. هاخد كل الخيوط اللي معايا واروح لثالث سلسلة ارتفاع، ادخل فيها واخلي معايا كمان الخيوط دي كلها اخفيها معايا على الإبرة، اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بالشكل ده. كده اقدر اشتغل على الخيوط دي كلها في الخلف، او مش مشكلة بإبرة التنظيف في النهاية بنبتدي ننضفها. طيب هبتدي بقى اشتغل، مش هشتغل على الأعمدة، همشي بمنزلقة لغاية السلسلة بالشكل ده. فوق اول فراغ ببتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 5 غرزة عمود بلفة. هرتفع 1 2 3، ومجرد هعتبرهم دول مجرد ارتفاع، مش هعتبرهم يعني عمود من ال5. بعد كده هلف، انا معايا كده على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة بالاضافة للحلقة الاساسية. هلف تاني مرة، تاني عمود، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. تالت عمود بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره عندي على الابره. رابع عمود، الف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. خامس عمود والاخير، الف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. كده بقى عندي كام حلقه يا بنات؟ الخيوط طبعا البدايه دي معليش علاقه بيها، في النهايه هنضفها بابره التنظيف. عندي الحلقة الأساسية بالإضافة ل1 2 3 4 5، بلف الخيط وبخرج من 5،
اتبقى عندي 2 هلف الخيط واخرج من الاتنين. هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الابرة انا كده بردك، واروح اكون ايه عندي غرزة كلاستر، بس مش هشتغلها في الفراغ التاني. يعني هسيب العمود ده بقى واسيب السلسلة دي وهسيب العمود ده وهروح للسلسلة اللي بعده. يعني بسيب فراغ سلسلة وبروح لفراغ السلسلة اللي بعده، واكون غرزة كلاستر جديدة مكونة من 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5. ألف الخيط واخرج من 5 حلقات، ألف الخيط واخرج من حلقتين. هشتغل 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، والف الخيط. وبعد كده بروح فين؟ هسيب فراغ فيه سلسلة وهروح للفراغ اللي بعده واكون غرزة كلاستر تانية، بعديها 5 سلاسل. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده اتكون عندي 1 2 3 4 5 6 من غرز الكلاستر، و5 سلسلة ما بين كل غرزة وغرزة. فوق اول غرزة بدخل واقفل بغرزة منزلقة. هشتغل باللون الاخضر، هبتدي اجيب اللون الاخضر. خيط البداية يا بنات اللي هو باللون الاصفر ببتدي اشده طبعا عشان اقفل منتصف او مركز الدائرة. عشان الخطوة دي انا عملتها حتى لقيت المنتصف واسع شوية شدتها، بس كان بعيد عن الكاميرا، فحبيت بردك ان انتوا تكونوا عارفين انا عملت ايه. 10 سنتي بنسيبهم ونقفل عقدة بداية. وال10 سنتي ليه بسيبهم؟ علشان لما باجي اخيط بإبرة التنظيف يكون عندي مسافة كافية من الخيط اقدر اخيط ايه فيه. امشي بمنزلقة لغاية السلاسل. خلاص بسيب الخيوط كلها بقى في الخلف بالشكل ده. ابتدي اشتغل فوق السلاسل 5 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلفة. 1 2 2 سلسلة او 3 على حسب ما انتوا بتحبوا الزاوية بتكون قد ايه. 1 2، وكمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. ما بين كل زاوية وزاوية او ما بين كل فراغ سلاسل وفراغ سلاسل باخد سلسلة واحدة بس مسافة. هرجع في السلاسل ال5 الباقية اشتغل 1 2 3 سلسلتين. 1 2، وفي نفس الفراغ تاني 3 عمود. 1 2 3 سلسلة مسافة. انا كده كونت زاوية 2 سلسلة مسافة، وهروح في السلاسل الباقية اشتغل زاوية جديدة 3 عمود سلسلتين 3 عمود، واخد سلسلة فوق الكلاستر. وفي كل 5 سلاسل بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وما بين كل مجموعة ومجموعة او ما بين كل زاوية وزاوية باخد سلسلة فوق الكلاستر. هكمل السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر عندنا بعد ما اشتغلت اخر زاوية اخدت سلسلة في تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. بمشي بمنزلقة لغاية العمود الاخير كده. 1 2. عند العمود الاخير هبتدي اغير للون الجديد. ناخد اللون البينك، اقفل حلقة على الهواء وعقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. همشي بمنزلقة لغاية السلسلتين اللي هما عندي في الزاوية. هنبتدي نشتغل بطريقة معينة. داخل الزاوية بكون زاوية، الزاوية بقى في هنا بتكون مكون من عمود سلسلة، وارجع اكون سلسلتين، وبعد كده عمود سلسلة عمود. تمام يا بنات؟ يبقى عندي هنا في عمودين بس ما بين كل عمودين سلسلتين عمودين بس، حتى العمودين في ما بينهم سلسلة قبل كل عمود فيهم. هرتفع 1 2 3 4. ليه ارتفعت 4؟ لاني بعتبر نفسي اشتغلت 3 سلاسل هم عمود، والسلسلة اللي بعدهم سلسلة مسافة بين العمود والعمود التاني، وادخل اشتغل عمود بلفة. يبقى كده اشتغلت عمود سلسلة عمود. ارجع بقى اخد سلسلتين 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ عمود سلسلة عمود كده، عمود سلسلة كمان عمود. انا كده كونت الزاوية. احنا عرفنا الزاوية، كل زاوية بقى فوق سلسلتين هشتغل كده عمود سلسلة عمود سلسلتين مسافة عمود سلسلة عمود. خلاص يا بنات؟ يبقى كده دي فوق الزاوية. طيب هنا هاخد سلسلة واحدة بس مسافة
عشان اروح اشتغل في الفراغ التاني. الفراغ التاني عبارة عن ايه؟ الفراغ التاني هنا مكان السلسلة مش زاوية، هشتغل فيه ايه؟ هشتغل فيه عمود سلسلة عمود مرة واحدة بس، عمود سلسلة، كمان في نفس الفراغ عمود سلسلة مسافة عشان اروح اشتغل في الفراغ اللي بعده. الفراغ اللي بعده بقى زاوية، يعني احنا شايفين هنا في الزاوية بشتغل مرتين بالطريقة دي، عمود سلسلة عمود واخد سلسلتين وارجع في نفس الفراغ عمود سلسلة عمود. بعد كل فراغ ايا كان الفراغ زاوية او مش زاوية باخد سلسلة مسافة، سلسلة بدخل بقى ده فراغ عادي فوق السلسلة يبقى عمود سلسلة عمود، بعده سلسلة زاوية، يعني عمود سلسلة عمود سلسلتين عمود سلسلة عمود في نفس الفراغ، عمود سلسلة عمود سلسلتين، واحد اتنين، كمان مرة عمود سلسلة واحد عمود بالشكل ده اهو يا بنات. شايفين سلسلة مسافة فراغ عادي يعني عمود سلسلة عمود سلسلة مسافة، وما ننساش السلسلة المسافة اللي ما بين كل فراغ وفراغ. وبنفس الطريقة دي بكون بقى ايه زاوية فراغ عادي زاوية فراغ عادي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين نهاية السطر عندي كانت اخر حاجة عملتها سلسلة، وفي تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. همشي بمنزلقة لغاية السلسلة اللي ما بين العمودين وابتدي ارتفاع واحد اتنين تلاتة سلسلة، وهعتبر ان التلات سلاسل دول عندي عمود بلفة، وفي نفس الفراغ كمان هشتغل عمود بلفة فوق السلسلة يا بنات. مش هاخد سلاسل من فوق خالص، هنا هلاقي الزاوية هكون فيها زاوية مكونة من اتنين عمود سلسلة واحدة اتنين عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد اتنين وسلسلة عفوا مسافة، وكمان اتنين عمود بلفة، واحد اتنين. اتفقنا مع بعض من فوق ما باخدش اي سلاسل، هسيب العمود وفوق السلسلة بشتغل اتنين عمود كده، واحد اتنين. بعد الزاوية انا كده كونت اتنين عمود في الفراغ ده، يعني كده عندي الزاوية تمام. بعد الزاوية كونت عمود فيه اتنين عمود فراغ عفوا الفراغ اللي بعده فيه اتنين عمود، واحد اتنين. الفراغ اللي بعده هيكون فيه عمود واحد بس، واحد عمود. ارجع الفراغ اللي جاي هشتغل اتنين عمود، واحد اتنين. الفراغ اللي بعده هو هيكون بدايتي هنا اهو في الزاوية فوق السلسلة الاولى في الزاوية، واحد اتنين. وبعد كده ابتدي اكون الزاوية، الزاوية مكونة من اتنين عمود سلسلة اتنين عمود بلفة، يعني بس نكمل الزاوية وبعد كده اقول لكم الفكرة ايه. عمود اتنين سلسلة عمود اتنين كده تمام. انا كده من الزاوية دي للزاوية دي يا بنات، دي الزاوية فيها اتنين عمود سلسلة اتنين عمود بلفة. بعد الزاوية وهنا بردك الزاوية فيها اتنين عمود سلسلة اتنين عمود بلفة. ما بين الزاوية والزاوية في فراغ عندي فراغين، اتنين عمود اتنين عمود، عمود واحد في المنتصف، اتنين عمود اتنين عمود. تمام يا بنات، عشان تكونوا بس حافظين الخطوات عشان ايه ما تتلخبطوش في اي حاجة. في الزاوية كل زاوية بشتغل اتنين عمود سلسلة اتنين عمود، ما بين الزاوية والزاوية اللي بعدها عندنا الفراغ الأول فيه اتنين عمود، الفراغ التاني فيه اتنين عمود، الفراغ التالت فيه عمود واحد بس. أرجع اتنين عمود اتنين عمود وزاوية، تمام. وأكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. أول فراغ فيه اتنين عمود يبقى كده واحد اتنين، تاني فراغ فيه اتنين عمود واحد اتنين، تالت فراغ عمود واحد بس، واحد بس. الفراغ اللي بعده اتنين عمود واحد اتنين. الفراغ اللي بعده اللي هو بداية الزاوية السلسلة اللي في الزاوية اتنين عمود واحد اتنين، سلسلتين الزاوية بكون فيهم زاوية جديدة، اتنين عمود سلسلة اتنين عمود بلفة، واحد اتنين سلسلة واحد اتنين. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني وكده في السطر قبل الأخير
احنا كده اشتغلت. الفراغ اللي جاي هشتغل فيه، الفراغ دوت عندي فيه عمود، الفراغ اللي جاي فيه عمودين، واحد واتنين، هغير فيه اللون، الف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هخليهم معايا وابتدي اسحب اللون الجديد منها وبقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. السطر اللي جاي كل غرزة عمود بلفة بتقابلني بشتغل غرزة عمود بلفة فوقيها. مكان السلسلة بس هو الحاجة، المكان الوحيد اللي بشتغل فيه عمود سلسلة، عمود 3 سلاسل عمود. طيب انا كده فوق المكان ده برتفع 1 2 3 واعتبر نفسي اشتغلت عمود فوق العمود، اروح للفراغ اللي بعده، العمود اللي بعده، عمود، كل الغرز الأعمدة بشتغل فوقيها عمود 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 عمود. كده اشتغلت فوق الأعمدة أعمدة، يعني أيا كان بقى الأعمدة اللي تقابلني بشتغل فوق كل عمود عمود. مكان السلسلة اللي في الزاوية بشتغل عمود 3 سلسلة، 1 2 3، كمان في نفس الفراغ عمود. أرجع أشتغل على كل عمود من الأعمدة عمود واحد، عمود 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 لغاية ما اوصل للزاوية. فوق الزاوية بشتغل عمود 3 سلاسل عمود في نفس الفراغ، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نشتغل اخر سطر مع بعض ان شاء الله. رجعت لكم تاني، وفي السطر الاخير بنبتدي نشتغل بغرز الحشو والبيكوت. فاول فراغ عندي بشتغل غرزة حشو بيكوت فوقيها على طول، 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، ببتدي اشتغل غرزة منزلقة، ارتفاع سلسلة وبدخل اشتغل غرزة حشو. فوق غرزة الحشو بكون غرزة بيكوت مكونة من 3 سلاسل، 1 2 3. هسيب ال3 سلاسل. فوق غرزة الحشو بيكون عندي حلقة الأمامية، والحلقة اللي بداخل جسم الغرزة بدخل فيها أسحب الخيط وأخرج بالشكل ده، وألف الخيط وأخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الإبرة. الغرزة اللي بعدها ببتدي بعد كده 1 حشو، 2 حشو، 3 حشو، 4 حشو، وهنا عندي هشغل داخل السلاسل التلاتة غرزة رقم 5. بعد كده بدخل داخل الزاوية اشتغل غرزة حشو كمان فوقيها بيكوت، 1 2 3 سلسلة، بسيب ال3 سلاسل وبنزل اخد الحلقة الامامية مع الحلقة اللي وراها واشغل غرزة منزلقة، وفي نفس الفراغ كمان بشغل غرزة حشو. هرجع تاني هعد 1 حشو على الفراغات اللي بعدها بقى، اللي بعدها كمان حشو، 2 3 4 5. يبقى عندنا كده اشتغلنا 5 فوقيها غرزة بيكوت، 1 2 3، فوق الحشو رقم 5 بشتغل غرزة بيكوت. ارجع اشتغل 1 2 3 4 5، وفوق الغرزة رقم 5 بشغل غرزة بيكوت. طيب انا لو بشبك الوحدة دي بقى في وحدة تانية، بشبك فين؟ بشبك في اماكن غرز البيكوت، يعني فوق الزاوية في الزاوية المقابلة ليها، وغرز البيكوت في غرز البيكوت المقابلة ليها. ازاي بشغلها؟ يعني انا باخد غرزة البيكوت مكونة من 3 سلسلة، لا هشتغل سلسلة، وبعد ما اشتغل السلسلة بيكون عندي وحدة تانية، مثلا نعتبر ان غرزة البيكوت اللي قصادنا اهي من الوحدة التانية، الخيط بتاعك بيكون لفوق، بدخل داخل الوحدة بقى اللي هي فيها غرزة البيكوت كده من تحت. يا بنات بصوا، بدخل من تحت غرزة البيكوت، هسحب الخيط وهخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة، وارتفع كمان سلسلة. كده بكون اشتغلت ال3 سلاسل، وفي نفس الوقت شبكت في غرزة البيكوت المقابلة ليا في الوحدة التانية، وبعد كده بنزل اقفل غرزة البيكوت اللي انا اشتغلتها. يبقى انا كده شبكت شغلت البيكوت، وفي نفس الوقت شبكتها ايه في الجهة المقابلة من الشغل. كان طبعا هي دي مجرد بس ايه شكل توضيحي مش اكتر، وطرق التشبيك كلها موجودة عندنا على القناة. هرتفع بقى هنا 2 3 سلسلة، يبقى انا لاني كنت اشتغلت سلسلة يبقى 1 2 3، واشغل غرزة البيكوت بمنزلقة او بحشو ايا كان الطريقة اللي تختاروها زي ما تحبوا. بعد كده 1 2 3 4 5، وهشتغل كمان هنا غرزة حشو، وبعد كده اشتغل غرزة حشو وبيكوت، 1 2 3،
اقفل البيكوت في الحلقة الامامية والحلقة اللي خلفها، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة وكمان حشو. وبعد كده ببتدي اعد بقى 1 2 3 4 5 وهكذا. بكمل بقى الوحدة كلها بنفس الطريقة. وشفنا طريقة التشبيك لو هشبك في وحدة تانية هتكون شكلها ايه. اماكن التشبيك بتكون الزاوية دي مع الزاوية اللي قصادها، والزاوية دي مع الزاوية اللي قصادها، وكل زاوية بتكون مشتركة مع وحدتين. يعني الزاوية دي هتشترك مع الوحدة دي وهتشترك مع الوحدة اللي هتكون جاية جنبها بردك في الجهة دي. الزاوية دي هتكون مشتركة هنا وهتشترك هنا بردك. بشبك في الزوايا وبشبك الجزئين دول في الغرزتين البيكوت اللي بيكونوا قصادهم. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة او وحدتنا النهاردة، واحدة من الوحدات المميزة الربيعية، الالوان الجميلة الحلوة المبهجة. تقدري تستخدمي اكبر كم ممكن من الالوان. اتمنى ان فكرة الفيديو تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.